الاغذية اللي تدخلهم في الغداء ديالك باش يكون غذاء صحي. يلا معايا. اللحوم الحمراء مهمة وغنيه جدا، ضروري. اللحوم البيضاء، الدجاج مهمة، نقص من هادشي المصنع ضروري. الحوت ابغيت نقول لك غير سريدنات بركة عليك. اللحوم هادشي المصنعة لا، ما خدامش. ما تنساش البيض ديما مهم حتى في الغداء، مصدر بروتينات ممتاز. المهم انا كنقلب باش نزيدك شي لعيبات. من بعد ما سالينا اللحوم او المصدر ديال البروتينات، اجي نشوفوا المصدر ديال الكربوهيدرات. الروز ولا الروز بسماتي، القطنيات مهم بزاف وفيها كربوهيدرات ممتازة، الحماص، اللوبيا، العدس الحمار، حتى الكينوا حتى هي فيها كربوهيدرات جيدة. الخبز، خذ ديما الخبز بخميره بلديه، فيه الحبوب ولا فيه الزرارع اللي هما مزيانين بحال الشعير، بحال الجلجلان والخميره البلدية. ما تنساش البطاطا خطيرة جدا ومصدر كربوهيدرات جيد، بطاطا حلوة حتى هي. ارى عليها دابا الخضروات، تاخذ كاع الانواع الخضروات الملونين، الخضرين اللي فيهم كلوروفيل، الحمرين اللي فيهم بيتا كاروتين، هادو اللي فيهم les anthocyanines. نوع ليا الخضرة، الفلفله، القرعة، شوف ليا الطبيعة كيفاش كتبدع، الالوان كيفاش دايرين، الفول حتى هو. وديما شوف ليا الخضرة ديال الموسم، المطيشات، السيبولات، الورقيات ما تنساهمش، les épinards، الخس، laitue، الجرجير، هادشي كامل جيد جدا. هلا النعناع لا، السكينجبير محبوب الجماهير، الدهنيات، الزيتون ولا زويته بلديه والزبده بلديه ولا الزبدة مزيانه. partager لي المعلومة مع صحابك اكي عاون.